ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منه ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله. دا جملة بمصر تكرار کوئی. إن سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم. إن السلم لمن إلى يوم القيامة. لعنت بكوت أسوء بشمار. ولعن الله آل زياد وآل مروان. ولعن الله بني أمية قاتبا. ولعن الله ابن مرجانا. ولعن الله عمر بن سعد. ولعن الله الشمرا. ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. ده جملة بمصوي. بأبي أنت وأمي بأبي أنت وأمي بأبي أنت لقد عظم مصابي بك فأسأل الله الذي أكرم مقاما وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمامي منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونسب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم وتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. تكرار بمصر جملة. إن السلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم. إن السلم لمن وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم وولي لمن وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي يكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة
وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله، وأن يرزقني طلب الصاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبشأن الذي لكم عنده أن يؤتيني بمصاببكم أفضل ما يؤتي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقام هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. لعنتك بشريك شوي. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليه منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضائف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. معنی ادا دے پروردگارا عذاب دگنا کی عذاب زیاد کی. اللهم فضائف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. مصر بيا يداغا جملے. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول الظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم لعن ثانية والثالثة ورابع. لعنت کی شریک شوئے. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله ابن زياد وابن مرجانا
وعمر بن سعد والشمرة وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. سجد. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، لك على مصابهم، الحمد لله على عظيم رزيته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين عليه السلام يوم الورود، وثبت لقدم الصدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. 2 رکعات المنز د مولا امام حسین علیه السلام. ربنا